السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي ومتابعين قناة يوميات زوجة بسيطة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني كتير كتير كتير. النهاردة بقى وهنعمل الحاجة المقدسة، الحاجة الجميلة بتاعتنا اللي ما تفوتش اي سفرة في رمضان، الا وهو الزبادي البلدي او الرايب. يعني في اماكن يقولوا لك الرايب، لكن طبعا احنا عندنا بنقول عليه الزبادي. الزبادي طبعا انت عشان تاكلي كوبايه زبادي نظيفه وحلوه يعني متمكنه كده، فبتغلبي فيها. عارفين يعني ايه بتغلبي فيها؟ يعني صعب تلاقيها شويه يعني. فانا هعمل الزبادي الرايب بتاع او الرايب بتاعي كده بطريقه حلوه، وطريقه كده وطريقه كده تكون سهله، وفي نفس الوقت في تركه حلوه قوي قوي انا هضيفها هتخلي الزبادي بتاعك واو. يعني انا بجربه لكم كده هو هنا، والله لسه سخن، لسه الميه اللي تحت دي سخنه. فلما بقلب الكوبايه دي متماسكه جدا رغم ان هو لسه سخن. وكمان قعدته بعدها حوالي يجي نص ساعه، يعني بعد ما عملته كده يجي نص ساعه. هتتعمل المكونات الجميله بتاعتنا دي ازاي؟ هتتعمل، انا معايا هنا كيلو حليب بس يكون بلدي، مش المعلب يا جماعه، او مش البودر وانت فكاله. هو كيلو لبن بلدي. تمام. هتعملي ايه؟ هتغليه غلوه حلوه كده محترمه، وتبسطريه، يعني تغليه حلو وتمشي كده فيه المعلقه شويه كده او المضرب اللي هو بتاع اليدوي كده شويه شويه، لغايه ما تحس ان البخار بتاعه ده طلع لفوق شويه كده، ده زي عمليه بسطره كده يعني. وبعد كده بتسيبيه على النار، بتقفلي عليه وتسيبيه تنقليه في مكان لدرجه ان هو يهدى خالص، ويبقى تحط في صباعك يبقى عامل شبه دمع العين زي ما بقولوا كده. تمام كده يا قمر انت وهي؟ يبقى انت كده غليتي الكيلو اللبن وسبتيه يهدى خالص لدرجه ان انت تحطي الصباع بتاعك، او تحطي يعني يبقى بتستحملي صبعك كده وانت بتحطيه. طيب تمام. انا هنا بقى كنت عملت شويه مهلبيه بقى كالعاده، يعني كالعاده كده بعمل شويه مهلبيه. انا هنا بعد ما برد معايا شويه جبت نص الحليب بتاعي، وقمت حطاه في الشفشق بتاع الخلاط، وقمت حاطه حوالي معلقتين او 3 لبن بودر. تمام كده. اللبن اللي هو اللبن بودرة، لبن بودرة يا بنات. تمام كده، لبن بودرة. فانا جبت هنا اللبن البودرة وحطيته، وحطيت كمان معايا زبداية بلدي، زبداية واحدة بس بلدي، مش حطيت 2 ولا حطيت 3، هي زبداية بس واحدة بلدي مع المعلقتين او ال3 لبن بودرة، وضربتهم كده في الخلاط زي ما انتم شايفين. بعد كده ضفت الكمية دي على الكمية اللي في الحلة بتاعت الأمورة دي كده، وهسيبهم كده بعد ما خفقتهم حلو في الخلاط، واتأكدت ان هو داب معايا كده وبقى زي الفل. ولازم تتأكدوا ان البتاع ده اللبن مش سخن، لان انتوا لو انت حطيتي فيه الخميره او اللي هي الزبدايه واللبن سخن كده هيقتل البكتيريا النافعه اللي فيه، فمش هيبقى لبن، مش هيبقى زبادي، هيبقى هتشربيه لبن كده عادي يعني، لبن رايب مش هيتماسك ابدا. لو درجه الحراره بتاعتك انت ما ظبطتهاش وعملت زي ما انا قلت لك كده، اللي هي تبقى عامله زي دمعه العين كده، يبقى انت كده قتلت البكتيريا اللي هي فيه البكتيريا النافعه وبوظت الدنيا. تمام يا قمر انت وهي كده؟ هضرب كده عندك مضرب كده سلك، هتفضلي تضربي بيه شويه كده لغايه ما تتاكدي ان كل المكونات امتزجت مع بعضها. بعد كده رجعته للشوب بتاعي تاني او الشفشق بتاع الخلاط بتاعي تاني عشان اعرف اكبه في الكوبايات، وقمت عاملاه كده في الكوبايات، نزلته كده في الكوبايات بتاعتك. عندك بقى مكنه زبادي حلوه، مش عندك زي حالاتي كده، فدايما يعني الستات المصريه بالذات يعني بتحب توفر، وكمان اقتصاديين يا جماعه، اقتصاديين يعني. فاحنا مش هنغلب، لا احنا جبت والله من كل فيلم اغنيه وعملت زبادي، او في الاول والاخر عايزين زبادي يعني. وبالهنا والشفا يا رب على قلوبكم. طبعا الموضوع ده هياخد معاكي حوالي، وانت بتعمليه كده يا دوبك هي وقت ما اللبن بيبرد بس، انما بعدها ما بياخدش حوالي 5 دقايق وانت بتعمليه، بس الوقت الطويل بقى في التخمير بتاعه. فانا بقى في الفتره اللي انا بكب فيها دي كنت انا حاطه حوالي 3 كوبايات ميه على النار، مش بيغلوا، بيسخنوا. تمام. عشان ايه بقى؟ عشان انا حطيتهم هنا في الصينيه الالمونيه دي،
وزي ما انتم شايفين كده هكبهم كده، بس خافوا على الازاز. انا قلت لكم خافوا على الكوبايات الازاز. انا كنت والله بحطهم وخايفه الكوبايات تفرقع بصراحه، يعني انا مش هكدب يعني. سخنتهم كويس بس مش لدرجه ان انا غليتهم، وقمت حطاه كده، عملت له زي حمام ميه يعني زي ما بقولوا كده. تمام. بعد كده هعمل احط عليه فوطه حلوه قوي قوي، واسيبه لمده 4 أو 5 ساعات. يعني انا هنا كده وهو لسه بالميه بتاعته تحت، كانت الميه بتاعته دافيه شويه حلوه فاتره يعني. فانا سبته هنا حوالي يعني مثلا 4 ساعات او 3 ونص بصراحه، يعني كانوا لسه 3 ونص. فروحت اختبره كده، قلت اما اوريكم. فبصراحه كان جميل جدا جدا، بسم الله ما شاء الله، كان فوق الفظيع يعني. بعد كده بتقومي انت حطاه في التلاجة بتاعتك. بعد ال4 ساعات بتحطيه في التلاجة بتاعتك بقى، وتقدميه كده بالهنا والشفا. وبسم الله ما شاء الله متماسك ولذيذ، ويكفي ان انت عاملاه في بيتك ولولادك بكل نظافة وبكل حب. وكمان يعني حاجة كده توفير، يعني مش هقولك يعني ان هو مش توفير، لا توفير. لايك وشير بقى ليوميات زوجة بسيطة لو كان الفيديو نفعكم، وباي باي.